ريم، المرأة قبل الزواج ليش بتطلع ما شاء الله عليها بنت حلوة رشيقة أنيقة، يعني الشاب لما يشوفها بيوقع بالأرض من قمة جمالها وأناقتها، وبعد الزواج جعفر، يعني كأنه أنتم في غش القصة ولا شو؟ شو عاملين؟ لا، مو غش، بس المرأة قبل ما تتزوج لما تكون وحدها كامل قواها العقلية، كامل فيتاميناتها، جسمها ما شاء الله حلو، ما عندها نكد بحياتها، اي فلذلك تشوفها مفعمة بالحيوية والنشاط وما شاء الله، يعني ماكو أسعد من عندها. بس لما تتزوج انتوا اللي تخدعون، انتوا اللي تلعبون على الحبل الغرام والغزل والحبكيات، بس تتزوجون تنقلبون، وين الكلام الحلو راح؟ تنكد، بعدين تحمل وتخلف، وبعدين المرأة انت لو تتلقى مساعدة من شريك حياتها، okay، اكيد حياتها حتكون اسعد، انا متاكده، بس لان كل الحمل المسؤوليه على راسها، فلذلك هي تصير لا غش ولا.